aujourd'hui, on va parler de la grammaire. Donc, on va prendre la page 48. 48, d'accord? Donc, dans cette page, on a la leçon de la pronominalisation des compléments. La pronominalisation des compléments, d'accord? Donc, pour savoir, ça veut dire quoi la pronominalisation des compléments? Je vais vous montrer quelques exemples. Par exemple, ici, on a Ali mange. Ali mange. Yani Ali yakul. Donc, je peux remplacer Ali par un pronom. Donc, qu'est-ce que je vais faire? Je vais mettre il mange. Il mange. Donc, qu'est-ce que j'ai fait ici? J'ai remplacé le nom, le sujet ici, par un pronom. Ça s'appelle la pronominalisation du sujet. لأن عندنا هنا un sujet. بالنسبة للدرس اللي عندنا اليوم عندنا لا pronominalisation ولكن دي كومبليمون ماشي دي سوجي. بمعنى الكومبليمون هو اللي غادي نردوه ان برونون، يعني غادي نعوضوه بان برونون. دونك باش نعرف شنو هما لي كومبليمون غادي نعطيكم الامثله اللي عندي هنا. عندي علي mange une pomme. On dit علي mange quoi. علي mange quoi. اذا هنا كنطرح السؤال بكوا. علي يأكل تفاحة. هو التفاحة مثلا اللي وقع عليها فعل الفاعل. الفاعل هو علي، الفعل هو أكل، والتفاحة وقع عليها فعل الفاعل كتسمى المفعول. دونك هنا باش طرحنا السؤال كنا علي مونج كوا. هنا عاوتاني عندنا علي أبيل سون فخير. علي أبيل كي. علي أبيل كي. دونك في هذه الحالة اللي مثلا أنا تنطرح السؤال بكوا وكي وتعطيني هذا الجواب هذا علي مونج كوا وعطاني اون بوم وعلي أبيل كي سون فخير، هنا كيتسمى هاد الجوج هادو كيتسماو ان كومبليمون دوبجي ديريكت. ان كومبليمون دوبجي ديريكت. فهم؟ غادي يبان لكم علاش قلنا هنا ديريكت يعني مباشر، ومع هاد الاخرين هادو غادي يبان لكم الفرق بيناتهم. هنا مثلا عندنا علي دوموند ا سون امي. علي يطلب من صديقه. لاحظوا هنا بالنسبه للكومبليمون هذا اللي وقع عليه فعل الفاعل اشنو فيه عندنا سون امي، وعندنا هنا اون بريبوزيسيون كي انترودوي لو كومبليمون. دونك عندنا هنا اون بريبوزيسيون. هاد لا بريبوزيسيون هي اللي خلات ان الكومبليمون ما جاش مباشره، ماشي بحال هنا الكومبليمون جا ديريكت. داكشي علاش كيتسمى كومبليمون دوبجي ديريكت. اما هنا جا الكومبليمون ومع الفيرب بيناتهم ان بريبوزيسيون، دونك ما تنقولوش مباشر، هنا جا غير مباشر. هذا غير مباشر. ولا بغيت نطرح السؤال غادي نقولوا علي دوموند ا كي. كي ما كنطرحش بكي نيشان بحال هنا. مفهوم؟ لاحظوا المثال الاخر علي بارل دو سون امي. علي parle de son ami. Donc تنقولوا هنا علي parle de qui. de qui نفس الشيء. هنا كانت عندنا هنا عندنا دو. دونك الا كان عندي السؤال باكي دو كي وعندنا مثلا اكوا ولا مثلا دو كوا، تيكون هنا مثلا كتكون عندي واحد لا بريبوزيسيون سواء ولا دو. دونك هنا في هذه الحاله هذه كيتسمى ان كومبليمون دوبجي انديريكت، لان ما جاش نيشان مع الفيرب، ما جاش ديريكت، جا انديريكت غير مباشر. هنا مباشر وهنا غير مباشر. مفهوم؟ دونك نتمنى تكونوا فهمتوا بعدا شنو معنى الكومبليمون، فهمتوا شنو هو مثلا لا برونوميناليزاسيون يعني تعويض. مثلا بحال هنايا كي قلت لكم في الاول تعويض مثلا السوجي بان برونون، دونك هذا كيتسمى ان برونون بيرسونيل. دونك شنو غيكون عندنا هنا؟ غادي نحاولوا اننا نعوضوا لي كومبليمون باش بدي برونون. نعوضوا هاد لي كومبليمون هادو نعوضوهم بدي برونون. غادي نشوفوا هاد الحالات هادي. الا عندنا هاد الامثله اللي كاينين مكتوبين عندنا في الليبر هما هادو، كتبتهم هنا كبار باش يلا يبانوا لنا. عندنا لي جون نيتوا لو كارتيي. لي جون مثلا ممكن نقولوا الشباب ينظفون الحي. الشباب ينظفون ماذا؟ لي جون نيتوا كوا. Ça veut dire ملي طرحت السؤال بكوا
يعني وعندي هنايا لو كومبليمون جا مباشره مع الفعل كيتسمى ان كومبليمون دوبجي كي قلنا ديريكت. كومبليمون دوبجي ديريكت. هنا عندنا لي زونفون بلونت لي فلور. لي زونفون بلونت كوا، نفس الشيء، يعني الاطفال يغرسون الازهار، ياك. اذا هنا عاوتاني جا هنا الكومبليمون مع الفيرب جانا مباشر كيتسمى ان كومبليمون دوبجي ديريكت. والسؤال باش طرحناه بكوا، فهمتوا؟ هنا عندنا لو مارشور بورت ان درابو. لو مارشور بورت كوا عاوتاني، بورت كوا، دونك سي ان كومبليمون دوبجي اوسي ديريكت. لو مارشور هو داك اللي كيمشي على رجليه، بحال مثلا في المسيره الخضراء، البورت يحمل الرايه. فالمثال الاخير نبيل بارل ا سون اونكل. هنا عندنا نبيل بارل ا كي، هذه اللي قلنا قبيله اكي. دونك هنا ملي عندنا اكي بمعنى الكومبليمون مع الفيرب كاينه بيناتهم اي بريبوزيسيون، دونك سا فو سي ان كومبليمون دوبجي انديريكت. فهمتوا؟ دونك لاحظوا معايا بالنسبه للجمله الاولى شنو قال فيها. كانت عندي لي جون نيتوا لو كارتيي، ولات عندنا لي جون لو نيتوا. لي زونفون بلونت لي فلور، لي زونفون لي بلونت. بمعنى هنا عندي هاد الكومبليمون هذا كله باش عوضتو بلو، وهاد الكومبليمون عاوتاني باش عوضتو بلي. فاهمين؟ هادو كيتسموا دي زارتيكل، يعني مثلا ان نون اللي فيه ان ارتيكل ديفيني. الا كان فيه ان ارتيكل ديفيني كنخلي هاد الارتيكل ديفيني اللي عندي. اما الا عندي ان ارتيكل انديفيني اللي هو ان، باش عوضتو هنا ان درابو درنا ب اون، كنعوضو ب اون، ولكن كنزيد هاد ان حيت بحال كنعتبر اني كنهضر على ان درابو واحد. تنقولو لو مارشور اون، دونك كندير بلاصه ان درابو تندير اون، كنجي في الاخر من ورا الفعل كندير ان، اون بورت ان. اما الا عندي كي قلنا الكومبليمون دوبجي انديريكت بحال هنا، فباش كنعوضو بلوي. نبيل لوي بارل، وهاد لوي تنديرها حيت عندي هنايا سون اونكل مفرد كندير بلاصتها لوي. فهمتوا؟ دونك هادشي هذا الاسئله راه جاوبنا على هاد الاسئله نيت، هما هادو نيت اللي تنقولوا. وهنايا عاوتاني بالنسبه للجدول شنو عندي؟ كومبليمون دوبجي ديريكت، كومبليمون دوبجي انديريكت. قلنا بثلاثه في الامثله هنا اللي عطاونا، بثلاثه هادو بثلاثه سون دي كومبليمون دوبجي ديريكت. كومبليمون دوبجي ديريكت يعني غادي تكتب الاولى هنا، الثانيه والثالثه، مفهوم؟ وهنايا باش عوضناهم باش قلنا بلو وبلي وبون، بلو ولي و اون. دونك لو كارتي عوضناه بلو، لي فلور عوضناها بلي، ان درابو عوضناه بون. اذا عمرنا هذا وهذا. بالنسبه للكومبليمون دوبجي انديريكت قلنا هو المثال الاخير ا سون اونكل. غادي نكتب هنا غادي نكتب ا سون اونكل. دونك باش عوضتو بلوي. صافي مزيان. Donc لاحظوا عاوتاني هنا je réponds aux questions en remplaçant les compléments soulignés par les pronoms qui conviennent. Est-ce que tu regardes la télévision? Tu regardes la télévision. Tu regardes quoi? Ça veut dire هذا c'est un complément d'objet direct. Donc là قلنا un complément d'objet direct وعندي هنايا لا c'est un article défini. Donc غادي تعوض بلا. Donc oui je la regarde. واحد الحاجة أخرى عاوتاني إلا شفنا بالنسبة للأمثلة هاد لو ولا و اون ولوي، لاحظوا فين كيتحطوا. مثلا كان عندي هذا هو الكومبليمون، كيجيو مثلا هذا هو الفيرب كيجيو قبل من الفيرب. حطينا لو هنا وحطينا لي هنا وحطينا عاوتاني اون حطيناها قبل من الفيرب، وهنا عاوتاني حطيناها قبل من الفيرب. بمعنى ملي كدير لا برونوميناليزاسيون يعني كتعوض الكومبليمون بان برونون كيخصك تحطو قبل الفيرب، صافي. دونك نرجعوا نكملوا هذه القضيه اللي قلنا هنا. لا تلفزيون قلنا سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت، يعني غادي خصني نعوض بلا تلفزيون نعوضها بلا، سي ان ارتيكل ديفيني. دونك كنقولوا تنديرها قبل الفعل، هذا هو الفعل. وي جو لا ريغارد. اسكو فوز ايكوتي لا راديو؟ vous écoutez la radio, c'est aussi un complément d'objet direct. تنقولوا vous écoutez quoi? la radio. دونك باش غادي غنعوضوها نورمالمون بلا خصني نحطها قبل من ايكوتي. الاشكال هو مثلا الا درت هنا ا مع او كيوليو عندي دو فويال، اشنو كندير؟ كنحيد اللي قبل وكندير ابوستروف. دونك كنقولوا وي جو ليكوت. بالنسبه للمثال الاخر اسكيل ديستريبيو دي طونت،
هنا عندنا دي ان ارتيكل انديفيني. اش قلنا؟ الا كان عندي ان ارتيكل انديفيني كنعوضو ب اون، تنقولو وي ils ont distribué. Oui, ils l'ont distribué. هنا عاوتاني est-ce qu'il parle à ses voisins. donc هنا عندنا à ses voisins il parle à qui، بمعنى هنا c'est un complément d'objet indirect. donc شنو كنعوض هذا؟ كنعوضو على حساب هذا. الا كان هذا مفرد كنديرو لوي، ولكن هنا عندي جمع، دونك الا عندي جمع كندير leur. oui il leur parle. oui il leur parle. donc بالنسبة je retiens les pronoms compléments d'objet direct répondent à la question qui ou quoi. إذن le complément d'objet direct COD هو اللي كيجاوب على السؤال بكي و بكوا. Il remplace les noms de personnes ou d'animaux ou de choses dans une phrase. ممكن يعوضوا لنا إما أسماء ديال أشخاص أو حيوانات أو أشياء. مثلا je nettoie la rue. دونك كنعوضو هاد لا رو اللي هو الكومبليمون تنعوضوه بلا. علاش؟ حيت هذا سي ان ارتيكل ديفيني. لي برونون كومبليمون دوبجي ديريكت سون le, la, les, me, te, ce, nous, vous et on. لي برونون كومبليمون دوبجي هاد المره انديريكت اللي فيهم مثلا كيريبوندو كيسيون ديال ا كي ا كوا دو كي و دو كوا. Il remplace des noms, des personnes ou des choses dans une phrase. Exemple, est-ce qu'il téléphone à sa sœur? À sa sœur, oui, et lui téléphone. Maintenant, sa sœur, mofrad, donc je donne lui. Les pronoms compléments d'objet indirect sont lui, leur, on, me, te, ce, nous et vous. بالنسبة لهنا هاد جو روتين غادي نحاول نعطيكم مثلا أنا خلاصة كنظن مهم غتكون واقيلا شويه بعدا باينه. دونك انتبهوا، الا عندي ان سي او دي، الا عندي ان كومبليمون دوبجي ديريكت، دوك اللي كنسولو قلنا بكي ولا بكوا. الا كان عندنا مثلا ان ارتيكل ديفيني اللي هما لو، مثلا عندي الكومبليمون فيه لو ولا فيه لا ولا فيه الابوستروف ولا فيه لي، باش كنعوضوا هادو كنعوضوهم حتى هما، او حتى كاع الا كان عندي ان ادجكتيف بوزيتيف، مثلا عندي مون ستيلو، ولا عندي مثلا تاك مهم تا سي اكسيتيرا، عندي ان ادجكتيف ديمونستراتيف سو و سي و سيت و سي، ان نون بروبر بحال علي مثلا كريم اكسيتيرا. الا عندي بحال هاد الشكل هذا باش كيتعوض اما مثلا بلو ولا بلا ولا ال ابوستروف ولا لي. هذا هو باش كنعوضو بحال هاد الاشكال هادو بحال هادو. اما الا عندي ان ارتيكل انديفيني اللي هو ان ولا اون ولا دي كنعوضوهم كي قلنا قبيله، ولا الا عندي مثلا بارتيتيف بحال دو دو لا و دو ال ابوستروف كنعوضوهم ب اون. ورد البال انه الا كانت عندي ان كنقول مثلا تنعوضها باش ب اون وكندير هاد ان في الاخر، وكندير عاوتاني من ورا الفعل زعما. ولا كانت عندي اون كندير اون وندير الفعل وعاد ندير اون في الاخر. هذه ردوا منها البال صافي. اذا كنعوضهم ب اون. دونك الا كان ارتيكل ديفيني بوسيسيف ديمونستراتيف اولا ان نون بروبر كيتعوض بهذا. الا كان عندي ارتيكل انديفيني ولا بارتيتيف تيتعوض ب اون. هذا في الحاله اللي تكون عندي ان كومبليمون دوبجي ديريكت. اما الا عندي ان كومبليمون دوبجي انديريكت غير مباشر، ديك الساعه تكون فيه مثلا ا بلس بيرسون، ولا عندي ا بلس شوز ولا ا بلس ليو. فا بلس بيرسون هاد بيرسون كيخصني نشوف واش هو سينغولير ولا بلوريال. الا كان سينغولير مفرد كنعوضو بلوي، وإلا كان بلوريال كنعوضو بلور. فهمتوا؟ هذا ملي كنهضروا على الاشخاص، على الناس، لوي ولور خاصه بالناس. اما الا عندي اشوز ولا اليو كنعوضها بايغريك. هاد القضيه راه ما شاروش ليها هنا في جوغوتي هنا في الدرس. دونك حنا ولكن حنا خصنا نكونوا عارفين هاد ايغريك كنديرها الا كان عندي ان كومبليمون دوبجي انديريكت وكان عندي اون شوز ولا ان ليو، بحال مثلا مكان، شي مكان، مثلا جو في ا ليكول، مثلا ليكول راه عباره عن مكان. جي في، دونك فاش كنعوض مثلا ا ليكول كنقولوا جي في، دونك كنديروا هاد ايغريك. فهمتوا؟ ايغريك هي اللي كتعوض لينا هذاك الكومبليمون دوبجي انديريكت. مزيان. دونك maintenant on va passer
aux exercices qu'on a sur la page 49. Donc, عندنا الأول je m'entraîne. Je m'entraîne, je complète avec le ou la, l'apostrophe, les, lui ou leur. دونك حاول انت مثلا قبل ما تشوف هنا الاجوبه حاول تقرا السؤال وحاول انت مثلا تجاوب عليه دير بوز ومن بعد انا غادي دابا نشرح لكم مثلا الاجوبه واخا. Le président de notre commune est serviable. Je le connais bien. Donc علاش حيت نقولوا je connais le président. Je connais le président غادي يكون un complément d'objet direct. داكشي علاش بدنا le bleu. Le président عوضناها bleu. Je le connais bien. Je le rencontre souvent au marché. Je rencontre le président. Donc نقولوا je le rencontre souvent au marché. Les gens lui parlent. علاش لأن تنقولوا les gens parlent à lui. لا تنقولوا le président يعني تنقولوا au président au président. Les gens مني إلا عندي les gens parlent au président ça veut dire أنه عندي هنايا ديك ياك وإلا كانت c'est un complément d'objet indirect وإلا كان complément d'objet indirect ديك الساعة خصني ندير lui. Donc les gens lui parlent, ils lui posent des questions, ils posent des questions ou là au président. Donc خصني ندير lui. Ils lui racontent leurs problèmes, ils racontent leurs problèmes au président. Donc عاوتاني خصنا نديرو هنا lui. Le président les écoute, عندنا le président écoute les gens. Donc les gens جاتنا un complément d'objet direct داكشي علاش درنا les écoute. نفس الشيء عاوتاني عندنا الدوزيام اكزرسيس. اذا نقرا السؤال نتوما حاولوا تجاوبوا عليه من بعد عاد حاولوا تشوفوا الجواب. Je réponds aux questions en remplaçant les compléments des verbes par les pronoms personnels qui conviennent. Ramasse-t-il les déchets? Oui, il les ramasse. Les déchets, il les ramasse. Veux-tu aider cet homme? Oui, je veux l'aider. Donc, درنا cet homme غادي نعوضوها بلو ولكن الا درت هنا لو مع كتحيدو او وكتبقى لينا l'aider. Plantez-vous les arbres? Oui, je les plante. هذا الا بغى يهضر واحد حيت انا طرحين السؤال فو. اما الا كانوا مثلا بغى يهضروا بزاف غادي نقولوا نو لي بلونطون. في جميع الاحوال تنعوضوا البرونون الكومبليمون تنعوضوه باش بلي علاش لانه سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت. Est-ce que tu as écouté le discours? Oui, je l'ai écouté. Je l'ai écouté. عندنا هنا لو ديسكور دونك خصني نعوضها بلو ولكن الا درت لو مع لوكسيليير حيت هنا عندنا سي ان فيرب او باسي كومبوزي خص مثلا البرونون يجي قبل من الفيرب قبل كاع من لوكسيليير. هنا كنخليو لوكسيليير و البارتيسيب باسي كنديرو قبل من لوكسيليير. دونك كندير je l'ai écouté. Parles-tu à tes voisins? هنا كاينه دونك سي ان كومبليمون d'objet indirect. بمعنى خصني نعوض على حساب هذا من بلوريال غادي خصني ندير لور. Je leur parle. Rencontre-t-elle ses amis? Oui, elle les rencontre. Elle rencontre ses amis, c'est un complément d'objet direct, donc غادي نعوضو بلي. Raconterez-vous cette histoire? Racontez-vous cette histoire يعني vous raconterez cette histoire يعني oui je la raconterai ولا nous la raconterons. جميع الأحوال تنعوضو هاد cette histoire بلا. فهمتوا؟ Aime-t-il aider les pauvres? Oui, il aime les aider. Il aime les aider. يعني les pauvres بدناها بلي. Mettez-vous les masques? Oui, je les mets. Je les mets. Nous les mettons. Par exemple, جميع الأحوال كي قلنا عاوتاني راه بدنا هنا على حساب هاد فو واش قاصدين من مثلا في السؤال حيت با بوليتيس بعض المرات كنسولو بفو واخا تيكون مثلا بحال كاحتراما ما تنقولش لشي واحد مثلا كبر مني ولا شي واحد المهم احتراما تنقول ليه فو واخا تنهضري مع واحد. دونك هو فاش غيبغي يجاوبك سواء غادي يجاوبك مثلا بجو جو لي مي ولا مثلا الا كانوا بالفعل هما كثار غادي يقولوا نو لي ميتون. وجميع الاحوال راه تنديروا مثلا هاد لي ماسك كنعوضوها بلي يعني الكومبليمون دوبجي ديريكت عوضناه بلي. دونك هذا الجواب ديال التمرين الثاني. بالنسبه لجمي فالو تا هو عندنا فيه جوج ديال لي كيسيون نحاول نجاوبوا عليهم. جو كومبليت افيك لو برونون بيرسونيل كي كونفيان. نكمل برونون بيرسونيل كي كونفيان تا هو حاول تصاوبوا دير بوز ياك
وحاول مثلا تصاوب انت هذا التمرين هذا. Il invite le président de la commune. Il le présente à ses amis. Il le présente. كنهضروا le président. Il présente le président. Donc il le présente. C'est un complément d'objet direct. Le président غنعوضو هاد le bleu. Le président عوضوها bleu. Ce quartier est propre. On nettoie. كنقولوا مثلا on nettoie le quartier. Donc هذا c'est un complément d'objet عاوتاني direct غادي نعوضوه bleu. Ces enfants sont en difficulté, il faut les aider. Il faut aider les enfants. Complément d'objet direct. Donc, on a oublié. Elle aime sa mère, elle offre à sa mère. Elle offre à sa mère des fleurs. Donc, on dit à sa mère, donc c'est un complément d'objet indirect. On a oublié lui ou la bleur. On a dit sa mère singulier, donc on a oublié lui. Elle lui offre des fleurs. نتمنى تكونوا فهمتوا عاوتاني هاد التمرين. بالنسبه للتمرين الاخير نفس الشيء حتى هو جو ريبون على كيسيون اون يوتيليزون لو برونون كومبليمون كي كونفيان. فاش يقول لك لو برونون كومبليمون يعني البرونون اللي غيعوض لنا كومبليمون. قلب على الكومبليمون فين هو، شوف واش هو ان سي او دي واش هو سي او اي. فهمتي؟ حيت سي او دي كيتغير بحوايج و سي او دي سي او اي كيتغير بحوايج اخرى. و سي او دي خصني نشوف واش استعملنا دي زارتيكل ديفيني، واش استعملنا des articles définis ou استعملنا des adjectifs possessifs ولا démonstratifs ولا sont des noms propres. حيت كاين اختلاف. الا كنا استعملنا هادو راه كنعوضو بلو ولا ال apostrophe ولا لي. اما الا استعملنا des articles indéfinis ولا des partitifs un une des du de la de كنعوضوهم ب او. فهمتوا؟ هذا هو الفرق في لي كومبليمون دوبجي ديريكت. اما الكومبليمون دوبجي انديريكت راه كتكون عندنا اون بريبوزيسيون سواء ا ولا دو ولا شي حاجه اخرى بلوس بيرسون. إلا كانت عندي بلوس بيرسون كندير لوي ولا لور. هذا كدير السينغولير المفرد، هذا كدير الجمع. ا بلوس شوز ولا ا بلوس ليو كندير بلاصه ايكغيك. وها هو واحد المثال عندنا هنا نيت باش عرفوا اننا خصنا نكونوا عارفينها. Je réponds à la question en utilisant le pronom complément qui convient. Ont-ils équipé la bibliothèque de notre association? Ont-ils équipé la bibliothèque? Ils ont équipé quoi? La bibliothèque. C'est un complément d'objet direct. Ils l'ont équipé. Donc خصني انا نورمالمون كان عليا ندير هنايا لا اون وما يمكنش قلنا مثلا ملي تندير لا كيكون عندي جوج ديال لي فويال كيخصني نحيد هذا وكندير بلاصتو ابوستروف. لاحظوا هذا المثال هذا اللي قلت لكم قبيله. Avez-vous participé à l'embellissement des salles de classe? Avez-vous participé à l'embellissement des salles de classe؟ يعني هل شاركتم في تزيين مثلا قاعات الدرس؟ دونك هنا شنو عندي؟ Vous avez participé à. دونك هنا عندنا une préposition ça veut dire ان هذا c'est un complément d'objet indirect. وإلا كان indirect كي قلنا خصني نشوف هذا اش يكون. هنا ما عنديش بيرسون، هنا ما عنديش a plus personne، عندي هنا a plus l'embellissement des salles de classe يعني ماشي بيرسون، يعني مثلا lieu ولا chose يعني ماشي بيرسون. دونك خاصها تغير او تعوض باش بايكغيك. دونك شنو كنقولوا؟ وي nous avons y participé. دونك عوضنا هاد l'embellissement des salles de classe عوضناها بايكغيك. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس. اخيرا نقول لكم شكرا لكم على الانتباه. الدرس راه سهل، تيخصو غير واحد شويه ديال التركيز، ونتمنى انكم مثلا تنشروا هاد الفيديوهات. وبالنسبه اللي باقي عنده شي تساؤل ولا اللي باقي ما فهمش شي حاجه يخلي لي ان كومونتير في التحت. وشكرا بزاف. يلا تهلاو في راسكم، الله يعاونكم، بون كوراج.